هاي شنو اسمها هاي؟ هاي سنوبيا، شجرة قوم هالعلوها شجرة دائمية الخضراء. قوم كلها نبات كلها داخل الغرفة. هذا عندك اسمه مع الشيطان كراتون. هذه كراتون دائمية الخضراء، وكل سنة تغير اللون. تبدي نوبة تصير صفراء، نوبة تصير حمراء، نوبة تصير زرقاء. لا هي الورقة ما تصير مبرفشة، تغير الألوان. هذا عندنا نخلة السايكس. هاي نخلة القاوم موجودة ذي كبيرة بالباب. هاي القاوم دائمية الخضراء. هذه اسمها أوكاري. أوكاري شجرة الميلاد. هذه هم القاوم. هم القاوم. هم القاوم. هم دائمية الخضراء والقاوم. عندنا ذني الصبارات. الصبارات هذا مطعم، هذا يقاوم ما له يعني بالنسبة كل 5 أيام تسقي مرة ويقاوم همه. هذه اسمها انثريوم. هاي دائمية الخضرة. اي هاي انثريوم تقاوم، ويانا اقول لك يعني الورد يترك ماله الخضار ماله وتعيد نشاطه من جديد. هذا النوع هذه هاي زنوبيا، هاي اسمها زنوبيا. هذه اي هاي هم نوع ثاني يعني. هذا عندك هذه هاي صباريات اقلام، هاي هم دائما. هذه دارسينيا، اسمها دارسينيا، هم دائما الخضراء وتقاوم. هذه يسموها كلانشي او كلانشوا. هاي تقاوم. هذا كله استوائي يعني. اي هاي كلانشي. زين هذه ابصال الزنبق او يسموها ابصال النرجس، نوعين. زين هذا صالون، هذا يقاوم حرارة كلش قوية، هو يكاثر روحه يذب افراخ وافرد منه. هذا يقاوم هم جو برا خارجي ما يهمه، محمد جو خارجي. اي هذا النوع اسمه كرز، هذه كرز هم يقاوم ما يهمه، بس نبات ظل يعني. نبات ظلي، نبات ظلي هذا يقاوم ما عنده شيء. هذا كله كرز. هذا كرز. هاي صبيريات، هاي الصبيرة اسمها اوليبيرا، هاي اوليبيرا، شجرة الاوليبيرا. هاي هنا ظلية، هاي جوا. هذه البلاد، هذه يسمونه سرو عطري، يسمونه ارس او سرو مال لبنان، سرو لبنان. هذا دائما يعني يقاوم، نوع يعيش مكان داخل البيت. هذه كلونيما، شجرة كلونيما هم كاثر من عندها يعني تقدر تخرج من عندها، هاي تقاوم بالفرد بالافراد. تذب افراد تقدر تفردها وتعزل كل وحده نفس النخل. اي عندك هذه شجرة الأرالية. شجرة الأرالية هذا القاوم اللي هي جوا. اهم شيء هذا نفس هذا. زين هذه جدا والله عجيب. هذا عندك هنا مطاط، مطاط هم يقاوم. هذا البلاب، البلاب هم يقاوم.